Coucou البنات، السلام عليكم، كي راكم خياتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا bien، صحتكم لاباس، وليداتكم، اهاليكم، ازواجكم، ان شاء الله كامل تكونوا بصحة جيدة يا ربي. البنات، المهم حنوناتي، هاني جيت وجيت وجبت معايا مفاجاة اللي بالنسبة لي انا كبيره، ومن دا شحال البنات وانا باغية نشريها. اليوم جيت نشارك معكم فرحه تاعي وقولوا لي البنات كامل بصحتك. هيا البنات، شوفوا البنات، من التحديات وانتم درتوا الصوالح اللي راكم متمنيينهم، مالا غير روحوا، اللي ما بداتش في التحدي هذا غير روحي بدي فيه حبيبتي، راكي retard. المهم حنوناتي، نبدا لكم بتحدي الحصالات. نبدو بهذه تاع 2000 اللي ما بغاتش تكمل يا البنات، يا الشيرات ما بغاتش تكمل، واش ندير لها دوكا؟ عباكم ما يتبين لي خلاص، في بلاصة ما نحط غير 2000 نحط 5000 و10000 باش نكملها وما نزيدش ندور بها. والله العظيم الشيرات ما بغاتش كاع تكمل من الساعة وطعم من وين وانا غنستنى فيها. يا كملي كملي، خليني نشريك صوالح، والو، قالت لك ما نكمل ما تشريني. التحدي الاول اللي قفلتها وكنت صرفتها بالخف كمل، وكي جات في هذه طولت ما باش تكمل. المهم حنوناتي، هيا هيا نتشجعوا. يا عندي 4000 هنا البنات، هاي 4000 راح نضيفها في التحدي تاعي. بسم الله، نكوشي معاكم، ما بغاش تدخل، ما بغاتش يا البنات. بسم الله، واحدة وهذه اثنين، وندخلوها بالستيلو. لا ونمبر ما بغاتش يا البنات، ما بغاتش. Voilà، هاني دخلت 4000، نكوشي زوج خانات. بالنسبة كيما البنات كما قبل كنت خاله هكا ربع تاع كانت خاصني 5 دينار، هاني ضفتها وكوشيت عليها. وهنا البنات نكوشو على زوج تاع الخانات. بسم الله، اللهم بارك وزيد في ذلك يا رب. Voilà، زوج خانات راكم تشوفوا، باقي لي، عفوا، باقي لي زوج سطوره وخانه واحدة. كما راكم تشوفوا باغيت لي خانه واحدة وهادو زوج سطوره باش نكمل هذا التحدي اللي ما بغاش يكمل، وما على باليش اذا نعاود نديره ولا لا. نهار اللي نحلها نحدد اذا نعاودها ولا لا. المهم البنات، نروحوا لهذا التحدي واللي مفاجاة كانت في هذا التحدي يا شيرات. واش هو هذه المفاجاة يا ساره؟ شوفوا البنات، هاني كملت التحدي. سمحوا لي شيرات ما شاركتش معكم، ما بارطاجيتش معكم، جا كلشي على غفلة، كنت راح نشارك معكم. بالنسبة لهذا التحدي البنات باش كملته، ال10 ايام الثانية البنات تاع الخضر كنت ما شريتش، كانت باقيت لي من ال10 ايام الاولى وكملت لي ال10 ايام الثانية عليها ما شريتش. تسمى الصوميل تاع الخضرة قلت لها ما تروحي لا هاك لا هاك، تكمل بك التحدي. كملت المليون تاعي. تقولوا لي ام عبد الرؤوف وين راه المليون هذاك؟ المليون هذاك هو اللي فيه المفاجاة. L'essentiel نبدو تحدي جديد. ها voilà، كما راكم تشوفوا كملت التحدي تاع خمسة تاع 100 خانه تاع 5000، وكملت تحدي عفوا تاع 200 خانه تاع 5000، تاع 100 خانه تاع 10000، وراني رايحة ل 100 خانه خلاف. نبدو في هذا التحدي جديد. البنات اللي ما دارتش معايا هذا التحدي روحي ديري حبيبتي. هيا نبدو مع بعضنا، نشجعك وانتم تاني شجعوني البنات ب les commentaires وب les j'aime هكا باش انا تاني نتحفز نولي كل ما نبغي نحط نجي نشارك مع خياتي. Voilà، انا هنا عندي 40 من البنات، هاي عندي 40000. Voilà، راح نحطوها مع بعضنا، نحطو هادو ديميلات. بسم الله، اللهم بارك وزيد في ذلك يا رب. ونكوشو زوج تاع الخانات، وحده وهذه الزوجة، ونزيدو نحطو تاني هذه 20000. بسم الله، ونكوشو زوج تاع الخانات البنات. Voilà، هاني بسم الله بديت في السطر الاول، هاني كوشيت 4 تاع الخانات. دوكا نروحو لل surprise تاعنا. Voilà البنات، هذه هي la surprise تاعي تاع اليوم. شوفوا البنات واش شريت. شريت تليفون البنات باش نبدا نصور لكم très bien. هذه هي البنات، parce que تليفوني هذا لاني نصور بيه راه يدير لي stockage يا البنات، اللي قلي نفورماطيه، وما كنتش حابة نفورماطيه. قلت حتى نشري تليفون خلاف ونحل فيه القناة تاعي عاد باش نبدا نفورماطي في هذا التليفون، parce que تعرفوا البنات كي تفورماطي التليفون كلشي يروح منه. على هذيك قلت خليه حتى نشري واحد. بالمناسبة البنات، هذا البنات يدير 3 ملايين، يدير 3 ملايين و600. Voilà، 3 ملايين و600 البنات. هذا C 51 S Realme، la marque Realme البنات. Voilà، كما راكم تشوفوا، ما على باليش اذا مليح ماشي مليح. البنات اللي مجربينه يقولوا لي stockage تاعه مليح ماشي مليح. انا ما نعرفش التليفونات البنات بزاف، mais معليش على حسب الدراهم. المهم البنات، هذا البنات خرجته par facilité، مالا هذاك المليون كدفعه اولى. صاي فهمتوني البنات؟ هذاك المليون اللي لايمته من التحدي تاع 10,000 اللي هي 100 خانه لايم فيها مليون. كنت كل خطره واش نقول ندير به، خطره نقول نروح نشري به ماعين، عاود لا خليه يتلايم، عاود منا عاود من هيه، خليه يتلايم، خليه منا. كم تعرفوا الراس يبدا يخمم، كي يكون عندك الدراهم تبدي تخمي منه ومن. على هذه البنات ما جات على غفلة، والله العظيم يا جات على غفلة، ما كانش في البال. كنت هكا نخطط باش زعما نديسيدي نجيب به التليفون، بصح ما كنتش مأكده على القرار تاعي. ما جات على غفلة البنات. خرجت يامس نشري شوية صوالح تاع كاطو، كنت شاركت معكم la recette واش شريت. اما لا اديت معايا دراهم، قلت خليه نجيب بهم تليفون نفرح بهم عمري، خير من اللي يروحوا هاك وهاك وما نستغلهمش. على الاقل نصيب روحي عارفه روحي دراهمي وين راحوا البنات. Voilà، كان هذا هو التليفون اللي شريته. بسم الله اللهم بارك وزيد في ذلك، بسم الله ما شاء الله. شوفوا البنات، هذه هنايا ال pochette تاعه. هادو هنايا راكم تعرفوا الكاتالوج ولا ما نعرف انا وشني هو تاع التليفون. Voilà، تجي معاه ال pochette تاعه البنات، ال original تاعه. هذه هي original تاع التليفون، ويجي معاها تاني مسمار. دقيقة تشوفوا البنات. Voilà، كان هذا هو المسمار تاعه. ندخلو هادو هنايا كل حاجة البنات في بلاصتها. Voilà، كما راكم تشوفوا، ونجو هنا للتليفون. بسم الله ما شاء الله. قبل ما نروحو للتليفون البنات، يجي معاه ال chargeur تاعه original. هذا ال chargeur تاعه original. Voilà، وهذا هو التليفون تاعي. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد ذلك يا رب. شوفوا البنات، حتى لا لا لا، هذا هو التليفون تاعي اللي شريته البنات، la marque Realme كما هي واضحة في الكاميرا. Voilà، عجبتني la couleur البنات، شابه بزاف. Voilà، هذا هو التليفون. دقيقة نبلاصوه. انا البنات كنت حليته من قبل وشارجيته، parce que التليفون جديد تشارجيه زوج سوايع، خليته زوج سوايع وهو يتشارجي البنات. Voilà، نحو هذه. Voilà البنات، هذا هو التليفون تاعي، كنت حليته c'est bon. Voilà البنات، هذا هو تليفون البنات. قولوا لي بصحتك، قولوا لي بصحتك الشيريت. دقيقة نجبد لكم. شوفوا البنات، قولوا لي اللي تعرف للتليفونات تقول لي est-ce que مليح ماشي مليح، stockage تاعها مليح، parce que لقيت البنات هذا Realme ولقيت سامسونج. ولقيت واحدة اخرى ماركة تاني ريالمي بصح ماشي كيفها. المهم انا عجبني هذا، وكي سقسى مول الحانوت قال له c'est vrai هذا اخر من الاخرين اللي وراهم لي، parce que هادو اللي لقيتهم متوفرين عنده. voilà البنات، شوفوا لي البنات، راني خادمه به البنات واني مصوره به، يصور très bien. voilà حبيباتي، شوفوا. كما راكم تشوفوا البنات يصور très bien. هذا هو التليفون حبيباتي، ان شاء الله يكون عجبكم وتعطوني ارائكم البنات في التليفون هذا، est-ce que مليح ماهوش مليح؟ جاوبوني خياتي، parce que انا كيما قلت لكم ما نعرفش التليفونات بزاف. على هذه حبيباتي نتمنى برك تديروا التحدي تاعكم وتستغلوه البنات، parce que انا كنت ندير تحديات ودرتهم ونجحت فيهم الحمد لله. نجحت في تاع 10,000 هذا شحال من خطره، ونجحت في تاع 5,000 شحال من خطره حبيباتي، ولكن ما كنتش نستغلهم في حاجة باينة. كنت البنات نروح نتفحشش بيهم نشري بيهم وما كنتش دايرت لهم حساب. على هذه البنات نتمنى منكم الدوروا اللي تحكموا في يدكم ديروا له حساب très très bien. انا والله العظيم وليت الدورو ما نديرلهاش كامل الحساب. على هذه فضلت هذه المرة قلت خلي نشري به تليفون خير من اللي نروح ناكله في كرشي ولا نروح نشري بهم صوالح تافهين، نستغله في حاجة باينة. وكي نكمل هذا التحدي تاع 10,000 البنات نعاود نولي التحدي تاع 5,000، parce que مانيش باغي نخلطها على روحي هكا باش نكمل التحدي تاعي بالخف. المهم حبيباتي هذا هو كان la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، نتمنى برك يعجبكم البنات. خلوا لي j'aime، commentaire حلو ومعطر ومعسل كيما لساناتكم المعسلين. واللي ماشي متابوني حبيبتي فعلي زر الجرس حبيبتي وتابوني باش يلحقك كل جديد. والبنات نتمنى منكم تدعموني وتبارطاجوا لي les vidéos تاعي le maximum باش القناة تاعي تطلع واليوتيوب يقعد يقترح les vidéos تاعي، parce que البنات اليوتيوب ماهوش يقترح les vidéos تاعي، اني نغيب بزاف كم تعرفوا المرض من جهة كل حاجة ça dépend شي يكون عندي. على هذه اليوتيوب ماهوش يقترح les vidéos تاعي. نتمنى منكم البنات تدعموني، وعلى بالي اني كثرت عليكم البنات الله غالب والفتها وننسى روحي حتى نصب روحي انطقتها. هيا شجعوني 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 هكا باش نكملوا في التحدي تاعنا ونولي بارطاجي معكم كل حاجة بالتدقيق وبالتفاصيل. هذه هي حبيبتي، bisous.